السلام عليكم ورحمة الله. خونا اليوم جينا نركبوا الفورنو، جينا نفيريفيو ال cheminée على الكوارث اللي قاعدة تصير. ها ال cheminée اسغل واش لقينا في نصو، اسغل cheminée مقفول قد قد، ما عندوش منين يتنفس خلاص. لهذا خاوتي الحيطة والحذر، فيريفيو الشمينيات تاعكم يرحم والديكم. السلام عليكم ورحمة الله. خونا اليوم جينا نركبوا الفورنو، جينا نفيريفيو ال cheminée على الكوارث اللي قاعدة تصير. ها ال cheminée اسغل واش لقينا في نصو، اسغل cheminée مقفول قد قد، ما عندوش منين يتنفس خلاص. لهذا خاوتي الحيطة والحذر، فيريفيو الشمينيات تاعكم يرحم والديكم.